j'espère que vous allez bien. Et comme toujours, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نديرو le cycle de Carnot la thermodynamique bien sûr. غادي نعطي في الاول غادي ندير غير مفاهيم تاع واش هو هذا لو سيكل دو كارنو واش يدرس، وان شاء الله فيديو جاي نزيدو نتعمقوا فيه اكثر. بسم الله وعلى بركة الله نبدو. عنا نكتبوا العنوان تاعنا. الله الله. هذا لو سيكل دو كارنو. السيكل نعرفوا واش معناتها. كارنو سي كي كارنو هذا انسان، ان فيزيسيان اسمه شادي كارنو. هذا جاب لنا واحد الدراسة واش فيها. هاد الدراسة تدرس لي كومبوز لو كومبوزمون، تدرس لو كومبوزمون دان، هادو معلومات ممكن تحققوهم، دان بروسيسور ريفرسيبل، ترجموها بالعربي. هذا لو سيكل دو كارنو واش يدرس عمليات قابلة للعكس. نزيدو معلومة واحدة أخرى. il utilise des gaz parfaits. J'espère que راكم تشوفوا. ابخي نزيدو معلومات. خاصنا نعرفوا بلي هاد الدراسة ما فيهاش احتكاك وما فيهاش انتقال للحرارة. غادي ندير رسم توضيحي على هاد الدراسة اللي كاين بالك مازال ما فهمتش حد الآن. عندنا باغ اكزومبل دي اون بواط، عندنا هنايا مكبس جوغ حاجة غادي ندمرو بها، والداخل هنايا عندنا واحد من الغازات المثالية، غادي نكتبو غاز مثالي. هنايا غادي ندرسو عمليات قابلة للعكس. في هذه الدراسة نستخدمو غاز مثالي، مكاش احتكاك ومكاش انتقال للحرارة. جيسبر كو راها باينه. وهنايا هذا مكبس سي سا لو مومون كيتلف لك الهضره. هذا المكبس تاعنا باينه غادي يكون يتميز بطرافاي اللي هو الورك، باسكو غادي خطرات نطلعو خطرات طلع خطرات يهود. نروحو نشرحوه على المستوى الكيميائي، قد نقول كيميائي، في المجال الترموديناميك. نطلعو هادي هاك، نرسمو منحنى. هادي هنايا باش نكتب، وهنا منحنى. كملت المنحنى تاعي ودرت واحد الامور اللي هي هنايا. هادي هنا غادي نكتب في هاد الزاويه. قبل ما نكمل بغيت نقول لكم بلي الانستا تاعي غادي نحطها لكم هنا. دي فوا نسقسيكم على الدروس اللي هم خاصينكم نشرحهم لكم في دي فيديو كيما هكا، وسقسيكم اذا خصكم ملخصات. وفي لافين تاع كي نحط هاد لا فيديو هاد الملخص اذا كان واضح بالنسبه لكم تلقوه محطوط في الانستا تاعي، ولا كيعاونكم ولا تبغوا تنقلوه باريحيه اكثر. ليسوسيال حنا راني دايره من الان للدو. هنا عندنا هاد المرحله من الان للدو.
ايماجينو هذا راه مسقط بوني معوجه شويه بون نازل يروح في هذا الاتجاه. هنايا عندنا لازم نعرفوا بلي عندنا كتبوا جيبوا ستيلو. هنا عندنا اون ديتونت، هاد المرحله يسموها اون ديتونت ايزوتيرميك. جو سي با اذا ستيلو راه يبان بون يبان. ديتونت ايزوتيرميك تتميز بانه دلتا تي ايكال زيرو. Ça veut dire هنايا راه عندنا لا température constante. Puisque la température constante la dérivée تاعها تعطينا زيرو. كيفاش نشرحوها على مستوى هاد الرسم اللي عندنا؟ جيسبر كو راهي تبان. بون هذا المكبس تاعنا غادي نطلعوه، هادي هنا 1 وهادي 2. دونك كي غادي نطلعوه غادي المساحه تكبر، دونك لو فوليوم غادي يزيد. ديجا هنا نشوفوا رانا منا لهنا، هنا زيرو بيان سور، هنا زيرو وهنا لو فوليوم، تما لو فوليوم راه يزيد ولا بريسيون راهي تنقص، ما كاش ضغط تما بريسيون راهي تنقص. ديجا هاودي بريسيون هنايا راه ادميه راها تنقص، راه ولات هنايا كانت هنا ولات هنا. سقدوا الاخر. بون هذه المرحله الاولى. المرحله الزوجه من 2 ل3 وتهود، هذه وسمها هذه سموها اون ديتونت ادياباتيك. مع العلم انه هادو 4 ce sont des transformations réversibles bien sûr. باش تكون اكثر وضوح هذه حاجه ما خاصش نسوها. une détente adiabatique donc ça veut dire عندنا q égale à 0. نعاودو نرسموها هنايا في هذا الشكل تاعنا. هنايا راه عاد نطلعو من 2 ل 3. دونك هذا باغ اكزومبل يكون هنا الفوليوم تاعنا راه غيزيد ولا بريسيون تاعنا راه غتزيد تنقص. نروحو لو 3 كا من 3 ل 4. مي هنايا تطلع هاد المرحله كشغل تجي موازيه لهادي، تطلع في هاد الاتجاه. هنايا واش عندنا اون كومبريسيون. اللي ما يفهمش معنى كومبريسيون معناتها عندنا ضغط توجور ايزوتيرميك. شغل هنايا غادي يجو معاكسات زعما تاع هادو. انا ايزوتيرميك ça veut dire toujours delta t égale à 0. mais dans ce cas الديسان تاعنا اللي غادي نديرو هنايا صغير غادي يجي هكا. هنا لو 3 وهنا لو 4. دونك المكبس تاعنا هذا هودناه، انا كي راه يهود دونك لو فوليوم راه ينقص باسكو باغ اكزومبل كان هنا وزدناه هودناه ولا هنا لو فوليوم راه ينقص. puisque c'est une compression donc automatiquement la pression راها تزيد. لو dernier cas من لو 4 لو 1 شنو درناش كولور نديرو اصفر. من الكارت للان هذه تاني نورمالمون تجي موازيه. انا الرسمه اللي نديرها لكم مجرد رسم توضيحي، ولكن هذه تجي موازيه لهذه وهذه موازيه لهذه. هنايا عندنا اذا كنت تبعوا بيان سور تعرفوا بلي هذه سي اون كومبريسيون ادياباتيك. بيان سور كو q égale à 0. الرسم تاعنا هذا هو المكبس تاعنا ومازلنا نهودو تما من لو 4 لو 1 فوليوم يهود وبريسيون تاعنا تطلع.
دونك غادي نزيد معلومه وحده ونحبس لا فيديو. بلوتو نعطي مدخل على واش لازم خطره الجايه نديرو. لازم نعرفوا انه هنايا في الحاله توجور عنا لونتروبي تاعنا ايكال زيرو. هذه حاجه من الحاجات اللي خصنا نعرفوها. ونعطي اون كيستيون اللي ممكن تحقوها. pourquoi هذه نكمل ان شاء الله بها لا فيديو. pourquoi le cycle Carnot est le plus efficace possible. هاد لا كيستيون يعطوها لكم. هذا كاين بليزيور سيكل، مي هذا اللي يدرسوه الاكثريه وهذا اللي يتعد الاهم ما بين لي سيكل اللي عندنا. نجاوبوا الاجابه تاعه تكون كالتالي. هو لو سيكل كارنو اي لو بلو افيكاس كار غادي نكتب ديريكت سي ان موتور بارفي. ومع تطرقنا لكلمه موتور بارفي كيفاش نعرفوا باللي لو سيكل تاعنا غادي نزيد هنايا اون كيستيون حداها. comment savoir si le cycle est moteur ou récepteur. الإجابة تاعها تكون كالآتي. إذا كان لو سيكل تاعنا مع عقارب الساعة في هذه الحالة نقولوا باللي إلي موتور. هذه زعما فاصلة. وإذا كان عكس عقارب الساعة بون كملت شويه كتبه باش لا فيديو ما تجيش طويله وتكون خفيفه. بون قلنا مع عقارب الساعه سي ان موتور، عكس عقارب الساعه سي ان ريسيبتور. كيما هنايا في الحاله تاعنا راه الدور هاك، دونك هنا راه عندنا ان موتور. زدنا في لي ريبونس تاعنا قلنا سي بروسيسوس سون ريفرسيبل، العمليات تاعه قابله للعكس، ولا كاباسيتي تيرميك دو لا سورس دو شالو اي انفيني. capacité thermique تاع la source de chaleur اللي عندنا في هذا le cycle est infini. et avec ça نكونوا كملنا هاد لا فيديو. ان شاء الله تكونوا بعدا قبطتوا هكا كاين اللي ما يعرفش ما بس سي كوا لو سيكل دو كارنو. هادي مدخل، مجرد مدخل. في الفيديو الجاي ان شاء الله نديرو ان ريزومي على لو روندمون تاعه كيفاش يجي وكيفاش بلي ديتاي ان شاء الله. و بوتيتر نجيب ان اكزامبل اللي نحلو به. سينو اذا كان هاد الكتبه هذه هاد الخلطه هذه اللي دايرتها مفهومه و باين تعاودوا تكتبوها ان شاء الله تلقوني حاطتها في الانستغرام تاعي. اي على بروشين.